بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. في ذلك البيت الجديد غربتي یکی میاد بنده کفنم رو باز میکنه، طرف راست صورتم رو خاک قبر میگذاره، بدنم رو آرام آرام تکون میده، یکی تلقین میخونه افهم اسمم یا فلان ابن فلان یا سیدی ان وکلتنی الی نفسی هلکت سیدی فبمن استغیث ان لم تقلنی غفرتی فإلى من أفزع إن فقدت عنايتك في ذجرتي وإلى من ألتجئ إن لم تنفس كربتي سيدي من لي ومن يرحمني إن لم ترحمني وفضل من أؤمل إن هدمت فضلك يوم فوقتي وإلى من الفرار من الذنوب إذا انقضى أجلي سيدي لا تعذبني وأنا أرجوك إلهي هدد رجائي ومن خوفي فإن كثرة ذنوبي لا أرجو فيها إلا غفرانك إلهي ألاف إلهي ألاف سيدي أنا أسألك ما لا أستحق وأنت أهل التقوى وأهل المغفرة فاغفر لي وألبسني من نذرك ثوبا يغطي علي التبعات وتغفرها لي ولا أطالب بها إنك ذو من قديم وسفح عظيم وتجاوز كريم إلهي أنت الذي تفيض سيبك على من لا يسألك وعلى الجاهدين بربوبيتك فكيف سيدي بمن سألك وأيقن أن الخلق لك والأمر إليك تباركت وتعاليت يا رب العالمين سيدي عبدك ببابك أقامته الخصاصة بين يداي
يقرأ باب إنسان بدعائه فلا تعرض بوجهك الكريم غني واقبل مني ما أقول فقد دعوت بهذا الدعاء وأنا أرجو أن لا تردني معرفة مني برأفتك ورحمتك. إلهي أنت الذي لا يخفيك سائر ولا ينقصك نائل. أنت كما تقول وفوق ما نقول. اللهم إني أسألك صبرا جميلا وفرجا قريبا وقولا صادقا وأجرا عظيما. أسألك يا رب من الخير كله ما علمت منه وما لم أعلم. أسألك اللهم من خير ما سألك منه عبادك الصالحون يا خير من سئل وأجود من أعطى. آتني سؤلي في نفسي وأهلي ووالدي وبلدي وأهل هزانتي وإخواني فيك وأرغد عيشي وأظهر مروتي وأصلح جميع أهوالي واجعلني ممن أتلت أمرك وحسنت أملك وأتممت عليه نعمتك ورضيت عنه وأحييته حياة طيبة في أدوم السرور وأسبغ الكرامة وأتم العيش. إنك تفعل ما تشاء ولا نفعل ما يشاء غيرك. اللهم خصني منك بخاصة ذكرك ولا تجعل شيئا مما أتقرب به في آناء الليل وأطراف النهار رياء ولا سمعة ولا أشرا ولا بترا واجعلني لك من الخاشعين. اللهم أعطني السعة في الرزق والأمن في الوطن وقرة العين في الأهل والمال والبلد والمقام في نعمك عندي والسعة في الجسم والقوة في البدن والسلامة في الدين واستعملني بطاعتك وطاعة رسولك محمد صلى الله عليه وآله أبدا ما استعمرتني واجعلني من أوفر عبادك عندك نصيبا في كل خير أنزلت ومنزله في شهر رمضان في ليلة القدر. خدایا چه به خوبان درگاهت عطا میکنی به ما هم عطا بفرما. خدایا جسم و جانمون آماده درک شبهای قدر قرار بده.
والد وما أنت منزله في كل سنة من رحمة تنشرها وعافية تلبسها وبلية تدفعها وحسنات تتقبلها وسيئات تتجاوز عنها وارزقني حج بيتك الحرام في عامنا هذا وفي كل عام وارزقني رزقا واسعا من فضلك الواسع